السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا صباح الفل. النهاردة بقى إن شاء الله عايزة أقول لكم ملحوظة أنا عرفتها عن بتوع الطعمية الحلوين بتوعنا دول. ليه الطعمية معاهم بتطلع كده هشة وطرية وجميلة؟ ما بتطلعش زي بتاعة البيت، علشان بيضيفوا عليها مكون خطير، وهو العيش المبلول. انا كان عندي شويه عيش كده نازلين، عارفين انتوا اللي بينزل من العيش، الفرافيت اللي بتنزل من العيش، بس حلوه طبعا ونضيفه. حطيتها في طبق وحطيت عليها ميه ونقعتها زي ما انتوا شايفين كده. انا هاخدها اعمل فيها ايه بقى؟ هصفيها من الميه بتاعتها واقوم خلطاها على الطعميه بالتوابل القديمه. ارجعوا للفيديو بتاع الطعميه، تحمير الطعميه، مش عجينه الطعميه، تحمير الطعميه. هترجعوا له تعرفوا التوابل اللي بحطها والبيضه والكربونات والحاجات دي كلها. مع بقى كل ده العيش ده خطير خطير خطير. انا هحمرها دلوقتي، طبعا هصفي الميه واحطها واخلطها على الطعميه واوريكم عامله ازاي من جوه، هشه وجميله وطعمه، وكمان لونها بيفتح وبيبقى بيدي شويه مش اخضر قوي زي بتاعه البيت. خليكم معايا بقى لما اقلب العيش على الطعميه وابدا احمر، اوريكم بعد التحمير عامله ازاي. شوفوا بقى جمالها وطعامتها وهشاشنها. بصوا عامله ازاي، هشه جامد جامد جامد. بصوا انا لو فتره كنتش سبتها. بصوا جمالها. طبعا هي ماهيش خضرا قوي من جوه زي التانية. بصوا فاتحه ازاي، ما شاء الله عليها ما شاء الله عليها، بصراحه جميله جميله. معاها بقى اللفت الجميل اللي احنا عاملينه والمخلل المشكل والقرنبيط. طبعا شايفين شكله تحفه تحفه، الف هنا. اعملوها على السحور بقى باذن الله وهتبقى جميله، صدقوني طعمها حلو قوي. على فكره انا مش حاطه لها بيض ومش حاطه لها كربوناتو، انا بس حاطه نص معلقه صغيره بيكنج باودر على الكميه الصغيره اللي انتوا شفتوها دي، بيكنج باودر، ومعاها يجي ربع معلقه شمر مطحون وكزبره وبهار السجق وبس، والسمسم. صدقوني انا ما عملتش اي حاجه غير كده. وشوفوا الهشاشان اللي هي فيه، ما شاء الله عليها. الف هنا بقى اللي ياكل. ما تنسوناش اشتراكات جميله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.